السيارة، ارسلهم فورا نلقي القبض عليها. ايه نلقي القبض عليهم. هلا بشرفك اذا مرقت السيارة وشفنا اللي سارقها نقدر نلحقه بهي البسكليته الكركيعه؟ اذا ما صرنا نلحقه بناخذ نمره السيارة، بنعرف شو هي، مين هو. خلصنا بقى رفرفيت، يستر على عرضك، انا رايح على الشرطة. لك اوعى تروح على الشرطة، قلت لك اوعى بدك تروح حالك انت هون بدبي. اخي لازم روح على الشرطة، ما بصير هالحكي. هلا اذا انت كنت عايز تجيب لك مشانتي، انا شلون بدي احصلك؟ منين بدي اجيبك انا؟ خلص اعمل مثل ما عمل لك، انا بجيب لك السيارة. هلا حبيبي. حبيبي ليش طلعت برا الحين؟ تستناني؟ يلا okay جايتك، ما بطول عليك، دقايق وبكون عندك. bye يا عمري، مع السلامة، في امان الله، bye. ما عم تمشي. تفضل، keep the change. Thank you madam. تاكسي. ايه في تاكسي. قديش رقمها؟ مسروقه. الله حياك. دير بالك، دير بالك. شانتي.